السلام عليكم اخوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير، ورمضان كريم وكل عام وانتم الف خير والصحة والسلامه. كما ماشيين مع رمضان، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. واليوم جبتكم هذا الفيديو، قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا البطبوط الاقتصادي صراحه. الحمد لله يا ربي على هذه النعمة اللي عطانا ربي، اللهم لك الحمد. صراحة الدنيا ما كتبشر شي بالخير، صراحة كلشي غالي. الله يحسن العون، الله يكون معنا مع الدراوش كاملين، والله ياخذ الحق يا خوتي. صراحة الله كلشي غالي. فيما مديتي يدك حتى البطاطا والله العظيم الا الالم 10 دراهم، وعدي انا 12 دراهم، طوماطيش ب 12 دراهم، بصله 15 درهم، بعض المدن وصلت لهم 20 درهم. اللهم هذا منكر والله العظيم. لا حول ولا قوة الا بالله، ولا حول ولا قوة الا بالله. هادشي اللي بغيت نقول. بغيت نشارك معكم هذا البطبوط. خليو الطاقة الايجابية، نفرحوا الحمد لله والشكر لله، الله يعدل من عنده صافي. والله العظيم الا الالم اخوتي. هنا زدت زعما كنقول لكم رمضان كريم. ديكور بالنسبة لهاد البطبوط ديالي ان شاء الله دابا نشاركو معكم اخوتي. انا ما عنديش التليفون والله العظيم الا دابا غير ديت نولدي بالدرع التليفون كنصور به وصافي. انا ما عنديش التليفون، غير سبحان الله ملي جا وجبرني باش ننزل قلت له عطيني واحد دقيقة التليفون. بالنسبة للبطبوط هذا انا عدلته، كان عندي فريغو في الثلج كنعدلو كنحيدو كنعمل به غير مرتين، ماشي من داك اللي غنقول لك كنعمل بزاف وغادي نخليه في الفريغو، لا كنعجن دابا بحال دابا اليوم مثلا غنعجن غنعمل منه اليوم ونغدي ان شاء الله صافي، ما كنزيدش عاود نبقى حتى نكمل 3 ايام ولا 4 ايام. المهم ما علينا. دابا انا هاد البطبوط ديالي دابا ان شاء الله اللي بغى الطريقة نخليها لكم، نعدل لكم فيديو ولا كتب الله غادي نعمرو ان شاء الله بالجعده محكوكه خضراء، 3 د البطيوطات سكيتوين، مع نحكم مع نبزعو مع نقطعو مربعات. المهم بقاو معايا في الفيديو غتشوفوا شنو كاين. عندي هنايا الزيتون والتون الزيت طبعا، ومايز ما نعملهاش كاملة، غنعمل غير النص ديالها، وهاد الخس غادي نزين به، ومايونيز طبعا غادي نزيد معاهم الزيت البلدية وشوية د الابزار ومليحه، واحد بيضة هي كتسلق عي واحدة. بيضات غاليين اخوتي، ملي كانوا رخاصين كنا كنعملوا بزاف د البيضات، دابا واحدة تبارك الله. والمهم انا غادي نحك حيت كنصور بوحدي ما عنديش كيفاش نعدل، غادي نحك هاد الجعده ونقطع هاد البطاطا ونعمل معها. ها نتوما اخوتي من بعد كما قلت لكم ما عنديش كيفاش نعمل نصور. ها نتوما حكيت انا دائما كنعدل صراحة ملي دخل رمضان كنعدل الجعده مسلوقة وبطاطا مسلوقة وبيضات كنبزعهم كنمعصم كنخلطهم مع بعضهم، ما كنعملهاش هيدا مقطعه. اليوم قلت نقطعها هيدا، قطعتها اليوم مربعات وخليت الجعده خضراء. المهم ها هي قطعت البطاطا ديالي، هنا هذيك البيضة اللي مسلوقة، هنايا الزيتون، هنايا هاد الجعده. دابا غادي نعمل قلت لكم غنعمل هذه غير نص، هي فتة ما بقاتش القرعة كما كتكون دائما. غنعمل هاد مايز كما كتشوفوا، غنعمل مايز وغنعمل هاد التون بعد زولت له، هو زولت له الزيت، غنعمل التون. فرحوا بوليداتنا باللي كتب الله. غادي نعمل مليحة والابزار، غنعمل الزويته بلديه. ديروش على التصوير هادي ها هي نعمل زويته بلديه، شوية زويته بلديه كتعطي واحد المذاق مزيون. واللي بغى يزيد لها الصحتر، واللي بغى يزيد لها شوية د المعدنوس، غنزيد لها انا شوية د المعدنوس عرفتي انا ولادي ما كيعجبهمش ديك المعدنوس مقطع، غنزيد لها شوية د المعدنوس وشوية د الصحتر وغنخلط هادشي. وبالنسبة لهاد الترانشيتو شوف كيفاش كنقطعوهم باش كيكفاو باش كيوديو، يعني كل خبيزه دابا كل خبيزه كنعمل كل خبيزه هي عندي مقطعه. شوف تبارك الله الخبيزه دابا هادي عندي ماشي حتى البارح البارح، المهم شي يومين عندها دابا كنتفتش ما سخنتها ما حتى حاجة. ها قطعتها ها نتوما كما كتشوفوها زينة تبارك الله. ها قطعتها باش نصور معكم شي وحدات كنعمرو. قلت لكم كنقطع ترانشيتوس على هاد الطريقة، على هاد الشكل هذا، على أربعة كنقطعو هيدا كما كتشوفوا. وغادي نزيد la mayonnaise، غنزيد la mayonnaise. والخس غنزين به. طبعا كلشي كيعرف الطريقة. المهم انا غنعمر معكم شي وحده، غنحرك هادشي، غنزيد له المعدنوس نحركو انا معكم. وقبلوا على التصوير وقبلوا على اختكم، وما تنساونيش الله يرضى عليكم بال like والاشتراك. كتشوفوا انا زدت هنايا السحتر والمعدنوس. دابا غنخلط هادشي هذا مزيان كما قلت لكم، كتجي غزاله حقا انا والله العظيم. دائما كنعدلها كاملة، كلشي جعده طيبة ماشي خضرا. اليوم تشهيتها هايده، قلت اليوم غنعدلو ديكور اخر. غنخلطها ونعمر معكم دابا شي وحده كما قلت لكم. بالنسبة نكيسو انسان يقتصد طريف صافي، ما نحتاجش نحتاجو نعملو واحد كامل صافي. هيدا انا نعمر معكم دابا في وحده باش نوقف فيديو حتى نكمل، حيت والو ما عنديش كيفاش نعمل. بني بالدرع كيقول لي انا عييت، انا دابا عاد جيت نمشي نرتاح. دابا قطوني واحدة نعمرها وهذا. المهم انا غادي انا عندي مقطعين البنات، انا غنقطع معكم وحده، ها هو حداكم، ها نقطع معكم وحده بكل سهولة. ها كما كتشوفوا كتبان، ها نقطع هيدا كما كتشوفوا. ها صافي غادي نعمل واحد الخاص طريف ديال الخاص décoration وصافي. هيدا نعملو عيد ديكور هيدا. ملي كيكون شي واحد كيزرب عليه كتكون الزربه. وغنعمر معكم هيدا صافي. ها كما كتشوفوا كيجيو معمرين وكيجيو كيحمقوا ولادي، كيحمقوا هادشي هذا الوليدات كاملين الصراحة د ربي. ها نتوما كما قلت لكم غادي نعمل هذا هيدا بهاد الطريقة، وكيجي لك الديكور مزيون وطبعا والمذاق صافي. انا غنستمر بالتعمير بحال هيدا ونرجع معكم البنات. ها نتوما خوتي انا ساليت البطبوط ديالي، جاني كيحمق ما شاء الله كما كتشوفوا. ها نتوما ها المنظر يا سلام. ها نتوما هذا هو البطبوط كيجي على هذا الشكل هذا. ولا بغيتو تزيدوا له مايونيز sauce algérienne ها هي كنزيدوها. نتوما كما كتشوفوا جا غزال، الصلاة على النبي ما شاء الله، اللهم بارك. الله يرزق الجميع والله حيد علينا كما كنقول لكم هذا الشيء هذا، وعدل ربي من عنده يا ربي يا حنين يا كريم. الله يحيد هاد الغلا ويحيد هاد الازمة ويحيد هاد الشيء هذا باش يعيش المواطن ديال مواطن هاني. التليفون ديالي مصباح هو راه فاينه، هو مخسر هذا التليفون ما كيصور ما والو، مخسر، خدام لي على الواتساب. اي والله يرزقنا والله يرزق الجميع. ودائما كنقول لكم رمضان كريم وكل عام وانتم بالف خير والصحة والسلامة وطول العمر. وما تنسونيش الله يرحمكم الوالدين like واشتراك. ودائما كنقول لكم رمضان كريم والسلام عليكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. وتبارك الله عليكم، واللي عجبو الفيديو خليه شي تعليق مزيون. يلا السلام عليكم.